Eh oui la famille، الحباب وكاع les amis، كيما راكم تشوفوا ضربنا في هذاك الشيء. ها كاين ولا؟ المهم دوكا رانا في ايت وحدو، قصبة ايت وحدو، باش نطلعوا القصبة الفوق ونطلعوا للجبل الفوق. خلوكم معنا et restez branchés، ما تنساوش تابوني في la chaîne، تاكتيفيو notifications باش يوصلكم كل ما هو جديد ان شاء الله، وتلقاوه في la chaîne ان شاء الله la famille. وما تنساوش تروحوا الانستغرام ديالي باش تخلوكم معنا ان شاء الله. وفي الانستغرام يعني تلقاو les photos، تلقاو كلشي جديد، البلايص اللي باش نروحوا لهم جداد تلقاوهم كلهم في الانستغرام. اما انا في هذه البلاصة هذه كاينين غير les hôtels والاخرين. المهم restez branchés la famille، نحبكم بزاف. السلام عليكم، peace and love. تشوفوا معنا la famille، دركا رانا في قصبة ايت وحدو باش نطلعوا حتى الفوق ان شاء الله. خلوكم معايا et restez branchés la famille، وقولوا لي رايكم كيف جاتني هذه، واش جاتني مليحة، واش جاتني كذا خطيرة واعرة بزاف la famille. عطوني رايكم، عطوني كل اراء ديالكم. غنطلعوا الفوق باش نصوروها وتكون حاجة شابه ان شاء الله. يا la famille تهلاو في روحكم، نحبكم بزاف وما كاين غير الحب. famille دوكا رانا طالعين الفوق في القصر الفوق اللي هو من تحت، نطلعو كملو نطلعو حتى الفوق ونشوفو الاطلاله من الفوق كيفاش دايرة، كيفاش الاجواء كاينه. يلا واو هاك البني قديم تاع هادي مده وسنين. واو واو شوف بني قديم بزاف بزاف بزاف، كما قال كان عندها 5000، كان عندها 3000 سنة هي كاينه. هذا ما فهمتش شنو. واو كمل نطلعوا للفوق ونزيدو نشوفوا واش كاين الفوق. واو دركا هنا طلعنا للفوق. هادشي كله مخدوم بالطوب، يعني يسمى بالطين، ماشي شي حاجة اللي زعما اللي كدا، ولكن سبحان الله واقف وشاد روحو من مده، يعني من سنين، ماشي زعما من اليوم ولا من البارح ولا شي حاجة عندها وقت طويل وعندها وقت اللي كبير بزاف. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام. صراحة هاد البلايص كيفكروك في les histoires اللي هما قدام، شي حاجات اللي ما انت ما عشتهمش، اللي حاجة اللي كيما نقولوا ما كنتش وقت كانت حاضر فيهم، ولكن كي تزورهم وتسقسي على l'histoire ديالهم وتشوف ديك الاشياء كيما نقولوا كيما هاد الجدران ولا هاد البلايص. اللي هما parce que عندهم des histoires وعندهم شي حكايات اللي ملاح بزاف. المهم la famille، خلوكم معنا et restez toujours branchés بكم بزاف. Famille، كما راكم تشوفوا كنا في هذاك القصر، صورناه من داخل، شفنا الشيء اللي فيه. صراحة بلاصة اللي قديمة وفيها l'histoire وفيها تاريخ اللي قديم. السلام عليكم خويا، صحيت؟ Ça va؟ لاباس؟ بخير بخير الحمد لله. حبيت باش نسقسيك، تسمى هاد المنطقة، هاد البلاصة، التسمية ديالها القديمة؟ ايت بن حدو، ايت عيسى. ايت عيسى، ايت عيسى. واسم البلاصة هذه ايت بن حدو هو اللي كان ديك الساعة القايد، هو القايد تاع القايد حدو، ايت حدو. هو ديك الساعة ولدو اللي شدنا، هو ديك الساعة كيسميو بن حدو. بن حدو، بن حدو، بن حدو. شكرا اخويا. ومن باش نطلعوا الفوق، من فوق، من هنا نيت، لا من هنا نيت، من هاد الدرجة هادو، من هنا كملوا نطلعوا الفوق. شكرا اخويا، صحيت، الله يحفظك، شكرا بزاف. ايوا la famille، درك نكملوا نطلعوا حتى للفوق باش نصوروا هاد البلاصة كلها. خلوكم معنا كلا. Les amis، كيما راكم تشوفوا معنا، صراحة منا من الفوق منظر رائع صراحه، c'est حاجة fort بزاف، c'est حاجة top بزاف، c'est ça، c'est ورزازات la famille، c'est اطلالة من الفوق خيالية ورائعة جميلة جدا الصراحه. هنا بالعشيه باينة باللي تكون اكثر من هكا، parce que دركا شوية سخانه شوية حرارة، ولكن روعه بزاف. انا الصباح ديبلاسينا صباح، normalement دركا راهي 9 ولا 8، ولكن c'est هذاك هو الوقت مليح الانسان باش يديبلاسي فيه، باش يفيتي هذيك السخانه. كاملة la famille. خلوكم معنا et restez branchés toujours كالعاده، tourisme كذا. eh oui، المهم انا ماشي محسوب على ال tourisme، انا غير جاركم محسوب غير منكم. المهم نحبكم بزاف la famille، تهلاونا في روحكم، السلام عليكم. Yes. Why Algeria? Just Yes, Algeria. Yesterday night there was the Algerian match. Yes. How is going? Yes. Win? Yes, Oh, semi-final. Come on, Yes. Let's go. Yes, bro. Semi-final. Good. Joue contre le Côte d'Ivoire. Costa d'Avorio. Eh. Italiano. È finita, aspetta, ai rigori. Yeah. 5-4. Lasciatemi cantare. Ma io finirò sul video in YouTube. Yes, bro. Questo è il video. Yes, it's on YouTube. Yes, molto nice to bene, meet you, bro. Ciao a tutti. Ciao. Saluti dall'Italia.